عسلامة، اليوم باش نعملوا مع بعضنا ملوخية تعمل 66 كيف. يلا بينا. حطيت الماء، حطيت معاه ورقتين رند، وحطيت مغرفتين ملوخية، مانيش نطيب quantité كبيرة، وشوية زيت، وحطيت الكل في الماء السخون وخليته يغلي على روحه. بعد فوحت اللحم، ملح، شوية ملح، فلفل أكحل، كركم، نعناع شايح، وفلفل أحمر، وثوم. نكثر شوية بالثوم على خاطر يعطينا بنة مش normal في الملوخية. بعد تقريبا ساعتين حطيت اللحم وخليته يطيب، وهذه هي الملوخية، بنة عالمية. جربوها وتفكروني. وعملت معاهم خبيزات يعملوا الكيف في الدار. كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا لي like و share و subscribe. bye bye.